احتجام الممثلة فيريا أفجان يصنع الحدث ووصف آل نافروز بالمنافق. حبيبة جديدة لإسماعيل حاجي. لتفاصيل أكثر على جديد أخبار مشاهير تركيا خليكم معنا. تم تداول تصريحات سابقة للممثل التركي شهير آل نافروز بعد إجابة الجمهور عن رأيه الصريح حول المثليين جنسيا ومجتمع الميم. ونشر رسالة عبر حسابه الخاص على مواقع تواصل انستغرام يوجه فيها انتقادات للنجوم الأتراك الذين يدعمون هذه الفئة. وقال ألب خلال رسالته التي نشرها عبر حسابه الخاص على إنستغرام كاشفا عن رأيه قائلا إن هؤلاء الأشخاص ضد الطبيعة وهم يريدون أن يغيروا قواعد الحياة السليمة. ووجه ألب انتقادات لزملائه من النجوم الأتراك الذين يدعمون هذه الفئة ويروجون لها قائلا يجب علينا أن نحارب هذه الفئة وليس الترويج لحقوقهم التي يزعمون بها والتي نرفضها على كافة الأصعدة. ولكن في مقابل ذلك تم تداول مقطع فيديو له وهو يجيب عن سؤال عن إمكانية تأديته دور لشخصية مثل الجنس ليصدم المتابعين بإجابته التي كانت على عكس ما كان يصرح ويروج به سابقا. Bir eşcinsel oynar mısınız? Bir travesti oynar mısınız? Ee, Yani bu biraz daha hikayeye bağlı. Gerçekten güzel bir hikaye veriyorsak, belli bir amacımız, misyon, vizyon varsa olabilir aslında. وهو الأمر الذي دفع الفانز إلى وصفه بالمنافق والكاذب في تصريحاته أين يحاول كسب الجميع في صفه ولكن فضح نفسه بنفسه بحسب تعليقاتهم. وقد جاء تداول التصريحات السابقة لآل نافروز مؤخرا مع إبداء العديد من المشاهير الأتراك دعمهم للمثلية الجنسية في شهر حزيران بشكل خاص، حيث أنه الشهر الذي اعتمد عالميا لدعم المثلية الجنسية ومجتمع الميم. صورة مليئة بالحب شاركتها فاريا أفجان برفقة زوجها بوراك أوزجيفيت عبر حسابها على انستغرام. وفي التفاصيل الصورة هي بمناسبة مرور 5 سنوات على زواجهما، حيث كتبت فهرية على الصورة تاريخ زواجهما الذي كان في 29 من يونيو من سنة 2017، وقامت بوضع رقم 5 مع رمز تعبيري لقلب أحمر. وفي احتفالها بذكرى زواجها شاركت فاريا صورة من زفافها معلقة عليها دع عينيك تتدفق دائما إلى قلبي هكذا أحبك. هذا وتم تداول صور لعطلة بوراك أوزيفيت وعائلته الصغيرة مؤخرا، أين ظهرت فهرية أهجان في الصور التي تم التقاطها وترويجها عبر الصحف ومواقع التواصل وهي مستورة ومحتشمة، عكس أغلب الصور التي يتم تداولها لنجمات تركيات بملابس البحر الفاضحة. وهو الأمر الذي أثار انتباه الفانز، حيث أشادوا بأنها تحترم زوجها ونفسها ولا تعرض جسدها علنا. يذكر أن تقارير تركية أكدت انتظار ثنائي بوراك وفهرية لطفلهما الثاني. علاقة حب جديدة تجمع نجم مسلسل السجين الممثل إسماعيل حاشي مع الممثلة أسلها غوربوز، الخبر الذي أكدته عدة مواقع تركية أين نشر أن الثنائي فضل الذهاب في عطلة للتمتع بالطبيعة في ناحية البحر الأسود بدل البحر. يذكر أن إسماعيل انفصل عن زوجته رغم وجود طفلة بينهما بسبب الخيانة، حيث دخل في علاقة مع زميلته في مسلسل الطفل ميرفي شاغرين أين انفصل عنها هي الأخرى. تفاعل كبير للفانز بعد ظهور فيديوهات وصور للممثلة بورجو أوزبيرغ بعد إعلان تخرجها، أين أبدى الكثيرون إعجابهم ببورجو التي لم تثنها الشهرة على تحقيق حلمها والتخرج من معهد أنقرة الحكومي بجامعة هاسيتيب.
حيث ألقت بورجو كلمة قائلة فيها: يضعون الحجارة في طريقنا في الوقت المناسب، لكني تخرجت بالتصفيق بالزهور. أود أن أشكر مديرنا ومديرتنا وأساتذتي ورؤساء الأقسام الذين كانوا معي طوال هذه الفترة. بدأت العمل أثناء دراستي في الجامعة، وكان حلمي دائما الحصول على شهادتي. حلم آخر تحقق. أنا سعيدة جدا بالتخرج من معهد أنقرة الحكومي بجامعة هاسيتيب.